السلام عليكم شباب. طبعا هاي طيرة، شوفوا هاي مو عيون سود بس الراس. هاي طارت، هاي طبعا استوها رجعت لي، راحت من عندي تقريبا قبل شهر هيجي. هسه الطيرة نسل جناحها جديد ورجعت جد حنين. هاي جدة فرخ، صعدت العصر هي وش كم طير وما نزلن. هاي الطيور طبعا شبعانة، هاي جاي تنزل. طبعا ما داق لهن، ما خالي لهن سلات. هاي طلع فرخات خلي له سله، لان انا ما اطلع بالشتاء فرخ، بالصيف. هاي الطائرة شوف شلون حنينة خطية داخل قفصها. هذا هنا برجها، هناك بزاوية تنام متعلمة. هسه شوف وين تنزل هي. هي نزلت يمكن. هذا الستارة هاي. شوف راح تنزل بعضها. هنا تريد تنزل، هاي نزلت. شوفوا قلت لكم. شباب طبعا اعتب عليكم اشتراك بالقناة يا شباب، يعني انت اللي تباوع الفيديو فضلا وليس امرا، سوي الاشتراك بالقناة حتى شكو فيديو ننزله حلو نشوفه. طبعا انا عاجبني هيك بقرص هيك، ان شاء الله هالفترة اصفيهن هيك فحل هيك طور الازرق هيك، هذا طيار طبعا فحل هيك طيور، عندي طيور رس ابقيهن. هاي العكة الزينة، هاي العكة الزينة، بس اعصابك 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 اتحرك. شلون هذا الفهر راسي ذيل عاجبني اصفيهن. هذا قرص. هذا جدو. من هذا الفعل خطير بالزاوية طيرته ماتت، توجعت يومين ثالث ما لحقت عليها ماتت. ويدي زوج هاي الطيرة الخلفة. هاي الطيرة طبعا. تحبون هيك صبغة شباب؟ انا ما احب هيك صبغة، لا ابخى كلش، احب هيك بس الراس. هذا التار مالته القديم، هذا هيك، هذا الراس وذيل، هذا الراس وذيل. زين احب هيك هذا الدارسيني، هذا هيك. لو تتلاحظون الطيور ثلاث ارباعها بزرق، هذا بزرق، هذا بزرق، هذا الجو البزرق، هاي كله بزرق. احب هذا الرس، ان شاء الله اصفينا بقى بس هيك الرسوس عندي. يلا شباب، مثل ما قلت لكم حبايب، اللي يشوف الفيديو يسوي اشتراك بالقناة، تمام حبايب، حتى نقدر بعد ننشر اكثر واكثر. ان شاء الله جاي عن اجمل واسوي في الترتيب حلو ان شاء الله، تشوفون ان شاء الله شغلات حلوة تتونسون بيها. هذا الفحل، شوف شباب، هذا جاي فرخ طبعا، انضرب وصارت بيطخه براسه، ومرات بالليل ما يقدر ينزل خطيه، يظل على الدشر للصبح. انا ما لازم اسد البراجه، شوفوا بيطخه، با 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 بيطخه، ما يقدر ينزل. ومرات عف، والله عف فوق البراجه، ثاني يوم الصبح خليه ينزل، لان اوصل يمه ما ينطيني مجال بالليل، اخاف عليه يطير ويوقع. عوفه، حبس الحمام وعوفه انزل، عوفه نايم على الدشر. يلا حبايب، ان شاء الله اشوفكم مقطع فيديو جديد.